Commissaire, je voudrais d'abord vous saouler. شبغات سيف طاشيح دابا غتخدم. دخل وسط الباب مولا زين كاين فصل عيادي ولكن بنيتي انا بغيتي تخدمي خاصك تعلي على دوك الفخيضات ديالك سمك الله غزلان غزلان غزو لون منفخ تمشي ديال البيران انا عندي لك واحد الكليان صحاح تيخلصو مزيان ولا خدمتي معايا نتهلا في الحبيبه ديالي اش قلتي مي اللي مصيفطاني عندك امك برافو تبارك الله عليك لا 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 معلم وبعقلك غادي نبصاك عامر بالخبره لدوك المسطين المصافحين ديال دياب دياب هادوك راه كليبات طلعوا عليه عظيم يمشي يجيبوا لك شي كانيش دياب زوينين كليبات سيدي دوك الكليبات راهم جاعلين غادي نمشيو لتما بلاصة الطيارة ناخذوا فلوسنا ونقودوا في حالاتنا اش فهمتي كون هاني الجنرال يبغي يسمعك كتقول على مرتو قحبه ولا حيت راه مسافر تزاد في قد العار سرت السلعة منين جبتيها جيب لي طونوبيتي وجي نتقاسمو ديك الساعة اه ربطك وهداك الله المرة الجاية ما نعقلش عليك فهمتي ما تقدرش تعزيز عليك
قيسي. باه مات قبل ما يتزاد، كنت عارفني ما عندي زهر مع رجال. ولكن انتي الحمد لله عندك وليداتك. اللهم لك الحمد. جات عندك غيزلة؟ عندك شي علاش جيتي؟ قلت لها واحد الخدمة من هنا واحد السيمانة ولا جوج غنبدلها ونلقى لها شي حاجة محسن. حقتي ما تخافيش، انا ضابط الامور. انا ما خايفاش، قلت لها غادي تحمل مسؤوليتك. اش مسؤولية؟ سيد الكوميسير صيفط بنته تجفف عند الجنرال. لا معايا حال خصني نمشي. ماشي مشكل، اي وجدوا لي الطوموبيل ونوصلك. لا شكرا، تعطلت على الوالده. بقاي معايا. بقاي معايا. شنو ما عجبتكش؟ ندوز اخبارك واحد القديمه. انت ما يصلح لكش الخدمه في الديار وانت زوينه. انت ما غادي تهضر. شنو شحال الثمن ديالك؟ انا ماشي من دوك البنات اللي كتعرف. انت ماشي للبيع. واخا ماشي مشكل، ما غنعطيكش الفلوس، ولكن غنتهلا فيك اللي بغيتي غنعطيك. فرق مني، انا ماشي للبيع. لا لا شنو انت مش معاك تضحك؟ انا بنات الناس تيتخاطفوا عليا وخدامه ديال الزبد كازر. غتبقاي تفكري لا بروميير فوا. Thank you.
اللي تخدمته القانون دابا هو انت. خد حقك تيلي. واش درت ليك؟ واش انت معايا ولا ضدي؟ اش رابح انت معاها؟ اسكت إسلام. حط داكشي اللي في يديك يا إسلام. والله سنوريكم في الصاك. غادي تخلص ولكن ماشي بالفلوس. غادي تحمل مسؤوليتك دابا. يلا تيلي أتحمل انت مسؤوليتك حيت انا ماشي بحالك. غتنتقم تقم بيديك غزلان. اسمح لي ما كنتش عارف. وكون كنت عارف عطفتني عندو. لا بحالك بحالو ويس. قتلو ها اشنو دابا؟ هادي دارت فيك هاد الحالة ها؟ لما كنت غنمشي معاك وكنسحب دي ديالك هاد القحبة. أنا ما خفت نكذب. هذا جالك ما تحسبيهمش بقاش في الفلوس. كنت نديرها فور.